السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. ان شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو تكونوا غاية وتكونوا ملاح وتكونوا متهنين. اليوم جبت لكم طريقتي المعتمدتها في تصبير الطماطم. هذه هي الطريقة اللي معتمدتها كل عام نخدم بها وتجيني سهلة. الطماطيس طيبيها وترقديها وديريها في ال congélateur كما راكم تشوفوا فيها. ولا عجبتكم الوصفة ما تنسوش داك ال j'aime، فرحوني به ربي يفرحكم. ونبدأ وصفتنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. أنا عندي هنا الطوماطيس شريتها ب 3000، دايما نشري 2 كيلو 3 نقيسها في الفريجيدير، 2 كيلو 3 ونقيسها في الفريجيدير، بصح ما نشريهاش طايبه بزاف، نشريها شوية شاده روحها ونخليها في الفريجيدير. كي لايمت بزاف كيما راكم تشوفوا، حسبي دراهم راني لايم فيهم. خدمت بيهم، قلت والله نخرجها وندير فيديو باش هكا كاين سبحان الله اللي ما يعرفوش يديروها كيما الشيرات الصغارات المبتدئين مساكين. انا تاني ما كنتش نعرف، سبحان الله ما كاش لي زاد معلم. هيا وليت نخدم انا، surtout كي مرضت امي الله يرحمها الله يرحمها، وكي ماتت تاني، كي مرضت وماتت سما واحد 5 سنين هكا ولا 6 سنين وانا مع الدار. الله يرحمك اميمتي ويرحمك يا ابويا، الله يرحمكم كاع، الله يرحمكم. كما قلت لكم انا درت هاد الطوماطيس في الفريجيدير وقعدت كل خطره نجيب شوية ونقيسها في الفريجيدير. كي شتها ولات بزاف، والله ما على بالي هذه بالك 6 كيلو بالك 7 كيلو 8، والله ما على بالي، parce que انا ما نحسبش، غير نجيب ونقيس في الفريجيدير، ما نحسبش شحال جبت. ايا وكيما شفتوا شللتها مليح زوج خطرات ولا ثلاثه، شللتها مليح parce que كان فيها شوية تراب وكاع. ومن بعد غسلتها غاية وقلعت لها même هذوك القاصحين اللي شفتوهم من الداخل، قلعت لها هذوك القاصحين، جاية كي العود هكا، عود فيها الداخل قاصح، قلعوه خلوه شي يطيب معاها. وديروا قدره كبيرة ولا مرميطه ولا اللي جات، قطعوا فيها كيما راني نقطع كيما راكم تشوفوا. ساهله بروحها والله ساهله علامة. و même كي ديريها، كي تجي ديري اي حاجة فيها la sauce، تجيبي تما غير هذاك ال gobelet واحد وديريه. surtout رمضان علامة اللي عندهم ال congélateur كبير وكل شيء، ديريها وتقيسيها في congélateur. نهار رمضان ديري la sauce، ديري غير gobelet واحد بزاف عليك. ولا بيتزا، هذه فلفله حمراء قطعتها رقيقه ودرتها مع طافي، كي تولي حمراء ما شاء الله. دوك من بعد ما يطيب ونميكسيها تشوفوها. درت غير شوية ملح، ما كثرش، ما تقولوليش كثرتي، parce que هذا غير شوية ماشي بزاف، parce que راهي راكم تشوفوا المرميطه قداه راهي. ونديرها فوق الغاز ما ناقص ما زايد، نار متوسطه، ونغطيها ونخليها parce que هي غادي تطلق الماء. تحسبي كبيتي فيها جيريكان. هيا كما راكم تشوفوا عاد كي كانت الفوق بالماء نشفت، هنا راهي زعما طابت طابت. شوفوا كي هودت كانت كاع الفوق. شوفوا الماء اللي مازال فيها، خليها تنشف من بعد نميكسيها. كما راكم تشوفوا فيها هنا نشفت مليح، خلوها تنشف. انا هنا شوفوا قداه ولت من فوقها هودت لتحت، ماذا بكم تخلوها تنشف. انا غادي نعاود نردها فوق النار، ميكسيها غاية مادامها حامية. شوفوا كي راهي حمراء من الفلفله الحمراء اللي درتها، هذيك درت غير جوا واحد، ما تجي حلوة شابه، parce que الفلفله الحمراء حلوة. ودروك صفوها. تبغي تصفوها في كسكاس، تبغوا في صفايه، كيما تبغوا. انا درتها في صفايه باش تصفى لي مليح. parce que الكسكاس خاف اللي عنده العيون شوية واسعين، صح صفايه لا تصفي لك علامة. même هذاك اللي بقى ما قصتهش، درته في بورصة ودرته في ال congélateur. en cas ندير بيه شوية حريره، ندير بيه شوية شوربة، شوالا نديره في حاجة كيما une gaze هكا، حاجة مثقبة، une gaze هكا هذيك تاع ال pharmacie، وندير ونربطها ونديرها لداخل كي تطلق البنه تاعها وكلشي نقلعها، parce que فيها الزريعه، انا ما بغيتش الزريعه كيما راكم تشوفوا. نصفيها مليح، ما نخلي فيها والو. الا صفيتها كاع غادي نزيد نخليها فوق النار. شوفوا كي حمارت ولات شابه بالفلفله، هذاك الجوا تاع الفلفله. هنا نديرها فوق النار تاني ونخليها تزيد تنشف شوية. هي لا شحال عليها النار وخليها تنشف. ها هي راه نشفات وبردت ما شاء الله. شوفوا كي تقالت. وجبت les gobelets غادي نكبها في les gobelets، دارت لي بزاف انايا ما شاء الله. غادي نعاود نشري ونعاود نزيد ندير. انا نكره الطوماطيس كل خطره نقطع وندير la sauce، انا نبغي واجد كلشي واجد. نعمرهم كاع كما راكم تشوفوا. اي حباباتي وخواتاتي وبناتي، داك ال j'aime ما تنسونيش، ربي يفرحكم. كما راكم تشوفوا بردت غاية وتقالت. هذه كي ديريها في المقله بغيتي تزيدي معاها ديري غير gobelet واحد 2 minutes ينشف معاك. بغيتي تزيدي معاه الماء غير شوية تاع ماء، ولا بغيتيها ثقيلة خليها ثقيلة. هما لا غطيتهم بالسيلوفان هذاك تاع papier، وغندخلهم ال congélateur خليهم ليلة كاملة عادي، ونقلعهم من les gobelets كيما راكم تشوفوها. مالا هذا غير النص، النص الاخر راه مازال في congélateur. هنا غادي نقلع هاد ال papier كما راكم تشوفوا كلشي تكونجلا. هنا غادي ندير خدمي ونقلعها من القنت، parce que ما تنقلعليش غير هكا. اولا ديروا خدمي في القنت وقلعوها كما راكم تشوفوا فيها. ديري gobelet واحد ما شاء الله، دير لك la sauce مع شوية بصل شوية ثوم même الفلفله، دير معاها واحد gobelet. لا كنتي مكثره ديري زوج، زعما تلقيها بيتزا ما شاء الله، تلقيها زعما ما تخدميهاش باطل. انا نديتها واحد 3 خطرات ولا 4 وراهي تكمل لي، مع راهي رخيصة ما شاء الله. تمشروها وديروا وخدموها هكا، تلقيها من تكون غالية ما تشريهاش، تلقيها في ال congélateur. Surtout غادي تولي 10 mille وتولي 12 mille و15 mille، مش كيما 3 mille ما شاء الله. توخري على روحك شوية مصروف. هكا ديريها في بورصة باش ما تشدلكش البلاص في ال congélateur. هيا تبقوا على خير حبيباتي بنياتي، الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.